الرسالة تاعي للمنتخب الوطني جمال بالماضي، انا نقول لها خدم، راه عندك راك بينت القدرات تاوعك في المنتخب الوطني، راك déjà جبت Coupe d'Afrique، جبت انا نظن Coupe arabe. Coupe arabe كان تانيك هو كان عندها rôle، وراك شايف احنا فتنا في هذا ال moment تاع هذا الماتش تاع الكاميرون اللي زعما نقولوا راك شايف 4 سنين هو يخدم، كان الحلم تاعه باش يلعب مونديال، وطحنا في un arbitre كيما هذا وكولاسه تاع الفار وكاع اللي زعما نقولوا. وانا نظن بالك على هذا الطعن، بالك ان شاء الله على ربي المقابلة تعاود. وانا نقول بالماضي الشعب الجزائري راه معاك ويحتاجك، وراك بينت شكاين، وان شاء الله يكمل معنا، ونقول لهم ما تكره ان شاء الله، والشعب الجزائري يبغيه ان شاء الله.